أنا وأختي كنا روحين في جسد واحد، نلبس مع بعض هدومنا وننام في سرير واحد، نحكي أسرارنا بالليل قبل ما ننام. كنا دايما نقول لبعض إحنا لو كل الناس سابتنا إحنا دايما هنفضل مع بعض. بس الدنيا دايما بتحب تختبر الكلام الكبير ده. لما اتجوزت كانت أول واحدة فرحانالي، بس مع الوقت بدأت تباعد كده، وكل ما أكلمها تقولي مشغولة، كل ما أزورها ألاقيها متوترة، لحد ما جالي كلام من ناس، كلام يوجع القلب. قالولي إن هي قالت عني إني مغرورة بعد الجواز، وإني شايفة نفسي عليها. أنا ما كنتش مصدقة، بس لما واجهتها قالت لي في وشي أيوة أنت اتغيرتي، بقى عندك بيت وراجل، وافتكرتي نفسك أحسن مننا. الكلمة دي وجعتني أكتر من أي خيانة، لأنها جاية من أختي اللي كنت بحسبها ظهري وسندي. ساعتها ما ردتش عليها، سبتها وخرجت. بس وأنا ماشية قلبي كان بيتقطع. فضلنا شهور من غير كلام، العيد عدى والمناسبات عدت، بس ولا كلمة ولا سلام. وفي يوم أمي تعبت، ولما دخلت المستشفى قابلت أختي هناك، كانت عيونها متورمة من العياط. بصت لي وقالت لي انت كنت فين، انا محتاجالك. ساعتها عرفت ان كل الزعل والخصام ملوش لازمة، وان الدم عمره ما يبقى مية. حضنتها وقلت لها وانا ببكي يا بنتي احنا كنا بنختلف بس عمرنا ما هنفترق. ومن اليوم ده رجعنا لبعض، بس بعد ما اتعلمنا الكلام في الزعل بيكسر، والاخوات اتكسروا محدش بيعرف يرجعهم زي الاول.